كويدات ديالي، مساء النور ومساء الخير ومساء التيسير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيان؟ كلشي هاني؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ قالت لي ماما سيري للمرح، قلت لها لا، خليني غير هنا. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ كنصور هذا الفيديو ثاني في نفس النهار، اليوم الجمعه. قبيلة راه صورت لكم فيديو بان انا غادا عند ندى، ودابا كنصور لكم فيديو منين خرجت من عند ندى. نتمنى الكويدات ديالي تكونوا كليتو كسكسو بالسلامة والصحة وراحة البال، وما يشوشكم حد، ما يديرونجيكم حد، وتهلاو اخوتي في روسكم، وكلوا وشربوا، واللي مريض الله يشافيه، واللي مسجون الله يطلق سراحو. ودائما تنقول، ايمان حاسي كتقول: مول الخير يدير الخير والعتاق يدير ملق، واللي مريض الله يشافيه. ايوا يا الكبيدات ديالي، كي درتو؟ مزيان؟ كلشي هاني؟ كلشي بخير؟ اليوم الكبيدات ديالي جيت، الله يثبتني على الشهاده، علاش كنت غنهضر. المهم مشيت عند ندى وزرتها انا وحمزة وجدة ندى. مشينا شفناها، لقيناها الحمد لله الامور ديالها مزيان، الحمل ديالها في احسن الاحوال، اللهم لك الحمد. راه الطبيب كيزورها، كيشوف هذاك اللي في ال chambre، كاينين معاها شي حوامل، كيشوفهم، كيديروا لهم contrôle. الحمد لله الامور مزيانه، اللهم لك الحمد. وندى المهم الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر لله. وقالت لي ندى: ماما، انا راضية بالحكم اللي قسموا عليا سيدي ربي الحبيب، الف حمد والف شكر. كتقول لي: ماما، تهلاي في راسك وكولي وشربي، وشربي الدواء ديالك، وتهلاي يا ماما في دينا، ما تسوقي حتى الواحد. قالت لي: امي انتي راه انا بجهد الله الرحمن الرحيم دابا نخرج وكل شيء بقى غير تعاويد. وانا في السجن كتسولني ندى: ماما، مدرا les fans ديالي كيسولوا فيا شنو قالوا منين تحكمت ب10 شهور على رقبتي، وربي شاهد عليا. ماما، شكون تيسول فيا؟ قلت لها: راه كتسول فيك مرت الدكتور، تيتسول فيك هادي، تتسول فيك هادي، تتسول فيك هادي. التليفون البارح عندي ما سكتش من المغرب وخارج المغرب. قلت لها: كلشي كيسول فيك، كلشي كيقول لك على سلامتك، كلشي فرحان لك، كلشي هادي. ما عدا مع العلم كبيدات ديالي، نسيت قبيلة في هذاك الفيديو اللي غيتحط بلاتي، نسيت ما هضرتش على ولد الشينويه. قال لك انا هذاك الفيديو حيت انا ما شفتوش، اقسم بجلال الرحمن ما كنتفرج فيه. الا طلع ليا في تيك توك شي لقطات ديالو كنشدهم وكنهضر على راسي وكندافع على راسي. هذاك سميتو حتى قالوا لي قلت ليه وداكشي. قال لك راه قال لك علاش ما ندبتيش هكا؟ علاش بنتك عطاوها 10 شهور وما ندبتيش هكا؟ وجيت نقول لك هذاك ولد الشينويه، هذاك النديب اخويا، الله يجعلو تندبو في حياتك. وذاك التعداد ما مولفش ليا انا. انا كنبقى الحمد لله مراة قوية ومراة حديديه الحمد لله. اللي كتبوا عليا الله سبحانه وتعالى غندوزو، باش ما عطى الله، بالزوين او بالخايب، كلشي غيفوت، كلشي كيفوت. واش فهمتي يا ولد الفلبينيه اللي قالك على عطاوها 10 شهور البنت وهي تضحك وعلاش ما ندبتش؟ اخويا الهجال، هذاك النديب معروف لتريكتك ومعروف لك تبوحيط والدموع ودموع التماسيح هذاك الشيء اخويا راه معروف عليك ومعروف على تريكتك. اما ايمان حاسي، الحمد لله والشكر لله، ربي سبحانه وتعالى عطيني واحد القوة تبارك الله وصل على النبي، وعطيني طاقة ايجابيه. اما داك التنواح ديالك اخويا خليته لك وخليته لتريكتك، الله يعطيه لك. علاش اخويا غنهبط وجهي؟ ياك لاباس؟ علاش اخويا غندب ونهبط وجهي؟ علاش؟ الله يجعلهم يندبوا عليك في الروضه. علاش غنهبط وجهي؟ مالك؟ بنتي مشات مؤباد، بنتي دفنتها في الروضه، ما بقيتش غنشوفها، شنو؟ علاش غنهبط وجهي؟ قدر الله وما شاء فعل، الحمد لله تعالى، والقانون النزيه راه دار الشغل ديالو، الحمد لله والشكر لله تعالى. علاش غنهبط رجل وجهي ولا نهبط رجلي ولا نهبط قدامي؟ علاش؟ اش واقع في الدنيا؟ نهاية العالم؟ ها ماشي نهاية العالم. الا كتب المكتوب الخايب بنادم يحمد الله وربي كيزيدو على الحمد ديالو. اما محيت انت يا المشعوذ ديال اللي مولف بالتشعويض وبالتشيطين وبالتحراميات وبالخروق، راه جاك هاد الشيء ها الجهل. محيت انت جاهل، كون كنتي واعي وعندك الايمان بالله سبحانه وتعالى غتقول هاد الشيء قسموا عليا الله، خصني نحمد الله ونصبر فيه، وعاوتاني يدير الله ما دار، كما دار الله خير غيدير الله خير ثاني باذن الله سبحانه وتعالى. واش فهمتي؟ لا، وداك الابيض عطاو لك الابيض، الله يجعلو يبيض لامك العينين، تبقى عمى غادي غير بين الحيوط. ونزيدك واحد النقطه، وانا تفكرت الكبيدات ديالي، واقسم بجلال الرحمن وشاهد عليا الله، تهز يدي وكنقسم بالقسم، اقسم بجلال الرحمن وربي اللي شاهد، حتى واحد ما شاهد، وكان كنقسم بالقسم، الا قالت لي ندى قولي ليها ماما يدخل سوق راسو، وقول ليه قالت لك ندى حسي ما ديرهاش concept باش تبقى تدخل ال AdSense عليها. قالت لك ندى حسي نهار تعتقلت دارت عليك فيديو واحد، قالت لك الله يطلق سراحك والله يسخر الامور، وقالت لك الا قلتي شي حاجة دخل الفيديوهات، فيديو واحد اللي دارت عليك ندى. انت يا هاد المهرس هذا، يا هاد المفدوع، الظل النهار كامل انت تطر بخراشو، طالع بناده نازل بناده، غا كتسالي مني انا دوز للسيدة اللي مع امها، غتسالي السيدة مع امها دوز للبنت مع امها، غتسالي دوز هذا. محين انت لحم الراس كتلصق، ما عندكش شي حاجة، عندك غير المعاطيه، عندك غير المعاطيه وتخسر الهضره. وانا المستوى ديالي وبالحكم ديالي كيتفرجوا فيا ناس محترمين وناس مؤدبين وناس والديهم الابناء ديالهم او البنات ديالهم تبارك الله قراد، وهذه ما نقدرش نخسر الهضره، ما نقدرش، حيت كنحترمهم بزاف وعلى راسي وعينيا. الا زلقت شي مرة زلقت وخسرت الهضره، حيت راه خوتي راه تنكون راه السكر وصل فين بغا. قلتي السكر الابيض ولا ما نعرفاش، قلتي لي فيك السكر الابيض هذا، الله يجعلو يركب امك للريه. انا السكر جاني غير بالماكله غير بالعلف وراثي، ما جاني بفقصه، ما جاني بحزه، ما جاني حتى بحاجه، جاني غير بالسريط، غير بقوة السريط وقوه الحلاوة وقوه العواصر. كيسحاب لي كنتهلا في راسي، ولكن انا فوتت القانون وزيدون وراثي. الله يورط لامك الظهر، غير باش ما الله يدود لك الظهر، غير باش ما تمشيش غلط تقول حكا السكر الابيض ولا هادي ولا لا، هو الملحة شي السكر. ايوا المهم انا رسالة وصلتها لك، هذه رسالة وصلتها لك ولد شينويه، قالت لك ندى ما تبقاش ديرها concept، خليها عليك في التقار، خليها كتصرف المكتوب ديالها اللي كتبوا عليها الله تعالى ونبينا عليه السلام. وقالت لك ما تبقاش تجبد ماماها، خلي عليك ماماها في التقار. وقالت لك حيت انت كتعرف اغلى حاجة عند ندى في الدنيا هي ماماها، هي عينيها. قالت لي يا ماما انا نعطيك عينيا هادو تلعبي بيهم اللبي، اقسم بالله العلي العظيم. واش فهمتي؟ وكيتك اللي ما عندك لا ولاد لا والو، كون مازال كون ولدتي شي بنيه ولا وليد راه يكبروا يحنوا فيك، ما يدافعوا عليك، ما يخليوش اللي يقول لك يا الفاعل يا التارك يا المفدوع يا المهرس، ما يخلي تكبر يخدموا عليك، ماشي بحالك. اما انا الحمد لله بنتي وبحفايدي جوج تبارك الله، الله يخليهم ليا، وانا تبارك الله وصل على النبي باقا تيتيزا باقا بومبا. اللهم صل العياقه ديالك وداك التمثيل ديالك راه اللي في راسك في راسي، بلا ما نبقاو ندخلو في، واش فهمتي؟ ايوا عيقه البريق ودير اللجام ولد الفلبينيه، ادير اللجام شوي زير، راه اللي في راسك في راسي وزير، ما تبقاش تدفع بزاف، زير شوي دير اللجام. والمهم كبيدات ديالي تحياتي لكم من عند ايمان حسي ومن عند ندى حسي. خوتي قالت لي ندى ماما السلام امانه، كاع اللي سول فيا واللي تضامن معايا واللي قال لها يطلق السراح ندى واللي بغى ليها الخير واللي بقات فيه ندى، والله العلي العظيم قالت لي ندى ماما سلمي عليهم كاملين. قالت لي قول لهم هادشي ان شاء الله باذن الله دابا يفرج الله، وهادشي كله غيبقى غير تعاويد، وغتخرج ان شاء الله باذن الله، وغتخرج بمحتوى زوين، وغتخرج ب concept جديد، وغتخرج ان شاء الله باذن الله عاوتاني غيكون ان شاء الله غتشاركوا معنا كلشي اخوتي. ان شاء الله بجهد ملك الرحمن. نهار تخرج بنتي غتشاركوا معايا خروج بنتي، نهار الحفلة ديالها غتشاركوها معايا، نهار غتولاد، نهار نهار نهار. انا كنقول ربي كيقول، راه مول الخير كيدير الخير. وتحياتي لكم وتنحمق عليكم، وشكرا لكم الكبيدات الغزالات الفريزات من ايمان حاسي. اموت ولد الشينويه، موت غطرطق يا خويا، غطرطق من حريوده. تحياتي لكم اخوتي.